بين الناس، قناة المواطن العراقي، قناة ميسان فيها الشعر الشعبي مع الشاعرين المتألقين. نرحب بالشاعر الشاب رفعت الصافي، اهلا وسهلا، ونرحب بالشاعر المتألق الاستاذ علي المحمداوي. مشاهدينا الكرام، والان نستمع الى الشعر الشعبي من الشاعر رفعت الصافي. يقول له ولا هام ليل العشق وني، ولا هام انا اريد افكر، ولا هام شفت العشق ون العشق سوى فلك بي. الله الله الله. والان نستمع من علي المحمداوي. يقول له ورده وغمسها بليل ودموعها جنها، من جنة كانوا وياك جنها مثلها. الله. مشاهدينا الكرام، نطلب زنجيل شعر من الشاعر رفعت الصافي. زنجيل. مشاهدينا الكرام، في قناة بين الناس، قناة الشعر الشعبي في محافظة ميسان، نرحب بالشاعر مصطفى الزبيدي، ونرحب بالشاعر المتألق ياسر الكاسر. نطلب قصيدة من الشاعر الكبير ياسر الكاسر. يا دمع بطل بعد درب جفوكم راح، بعيوني مثل النهر وشجرة وأهل سباع، تيري ووقف بالشجر واقف محل وصاح وبساطة طاح منين ما أعرف منين طاح. الله الله، جميل جميل. نطلب قصيدة من الشاعر مصطفى. يقول له وليلي وليلي دليل عليك بالليل، وليلي مصايب قهر بالنوم، ليلي قعدت الصبح من ليلي حاجوني قالوا لي ايش بيهم عليك مسويه. الله الله، جميل جميل، عاشت الانامل. نطلب بيت دارمي من الشاعر ياسر. شنو انت احسن منهم؟ يقول له الدمع ليلي صاير مصايب ضيم، صاير وعرك ومضايب ليل، صاير دمع بجفاك حيل سفاك، طاح الناس من هالناس كلها. كذلك من الشاعر الكبير. يقول له كسرني من القهر حد الضيم، كسرني شفت ليلي على ليلك، كسرني ذبل شطح وفل شامي. الله الله الله، السلام على صوتك يا ولد. شكرا شكرا. الشاعر الكبير ياسر، نطلب قصيدة مال الغرق بالماء. على صوتك. هاي القصيدة طلوع من عندي هواي يعني. ان شاء الله. جميل جميل. صوتك يا ابو. يقول لي غرق بالشط والشط غرقني، وينك يا حلو ما حد طلعني، وني العباس وجو طلعوني، وواحد عنده غيره مستحي وجو طلعاني، قلت له ما طلعني؟ قالوا واحد عنده غيره مستحي سمين هو يبيه وطلعك من قوة، كان غرقت انت وياه بس هو ما ادري شلون نقذني وطلعني. الله الله الله، عاشت ايدك، عاشت الانامل استاذ ياسر، جميل جميل، مبدع. واشتراني باعاني بسوق العشق، واشتراني اشوفا بيك ما تبعد، واشتراني صرت جاموسه، واشتراني بعد شقد لك علي. اي سويه. جميل جميل. يقول رازونا صرت بالبيت شقفة، راسونا صرت بالبيت شقفة وعتو. لا تخربون لا تخربون، كمل كمل. بدمع جنك صرت شقفة، وربك من نقلني صرت شقفة. بعد دقيقتين. شقفة كاف من القهر بطل. شقفة بعد انا ما اريدك، شقفة بعد هالليل ومن الليل شقفة نلعب وياهم سويه. ملكس وي صاير وانت كيبل. الله الله، ملكس وي صاير وانت كيبل، ودمع تريد غالب وانت كيبل، عباس مثل اليوم كيبل وقطعة الكهرباء. الله الله، طفاني. نمت بالليل والكهرباء طفاني. طفاني جاي كنك طفاني، ها سويت فلك بهل المنية عليهم. الله الله الله، مبدعين مبدعين. والآن نطلب أبو ذية من الشاعر الكبير ختامية ياسر الناظم. يقول لك بحر الشوق كأنك صرت مايين، وقلب عليك مثل النهر مايين، ترد وترجع وقولا ليش مايين، عتب قلب عليكم. هاي هي. الله الله، نطلب ختامية من مصايب دليل وشايف بعنك، من مصايب تدري انا باوع، من مصايب اطيحني ينغمي علي. الله يسويه. الله عليك. مشاهدينا الكرام، نختتم هذا البرنامج الجميل مع الشاعرين، الشاعر نشكركم. يلا يلا ذكاء. والايمان لك روح العشق ونك، والايمان اموتا واعبد اهلك، والايمان واردع للعشق تدري، والايمان انام بالليل واقعد، والايمان يجي للحلم ويقول له شو تسوي به. الله. انا في احد الايام سمعت منك شعر الشاب الغرق بالماء وطلعوها، نطلبها منك. يقول خرجت بالشط والشط غرقني، وينك يا حلو ما حد طلعني، ونخيت العباس واجوا وطلعوني، قلت لهم غير طلعاني، قالوا واحد عنده غيره مستحي واجا طلعك وحميه او طلعك، قلت لهم انا شلون طلعوني وانا غرقت بالشط والشط غرقني، يعني شلون طلعوني؟ قالوا اجا واحد سمين زلمه وطلعك وقال انا اخوي زلمه، هو حلف بالعباس قال وطلعتني وطلعك. سبحان الله، انا طلعت وجيت وين وليد ومشينا سويه. الله الله الله، سويه العشق هذا المقدم سويه، هذا كتاب احياء سويه، يريد يسجلني سويه، رحنا انا وياه سويه الصيدليه، خذنا علاج لامي. الله الله عليك. نطلب قفشه من الشاعر علي المحمداوي. عيوني بس بالليل تبكي عليكم، ترجع وحون الناس كلها بديكم. الله الله جميل. نطلب قفشه من الاستاذ رفعت. قفشه بالليل قعدت الصبح قفشاي وذبت بالشط وغرقت. الله الله. والان ناخذ اتصال ونقول الو مع احد الشباب يسلم على الاستاذ علي المحمداوي، يطلب بيت ابو ذيه. خادم يقول من شفتك نهر تمشي على الناس، ورديت النهر صاح قاعي، مشيت ثاني عليهم اركض ركاض، ومشى قلبه عليهم ركض قاعي. الله الله جميل جميل. نطلب بيت ابو ذيه من الاستاذ. سولفنا على العشق، سولفنا على العشق، والعشق سولف بينا. الله تانينه شو ما حد يمر بينا، ايش مالك يا عشق؟ تانينه تاني شويه حد شوي تانينه، اي تانينه. الله، اذا ما عندك حظ اي تاني، ما تاني ما تاني. ان شاء الله الايام القادمه يتانيك العشق. نريد عتب للاستاذ. انا عندي نطلب عتب واحد يعاتب الثاني من عشقكم، لان انتم شعراء كبار، واحد يعاتب الثاني شباب. يقول عاتب من على اليمن خلص كل شيء وياك. عاتب من على اليمن خلص كل شيء وياك، وبديت وياك احبك لا ما احبك. وقال لي ذاك اليوم اجاني هو بشغله وقال ياسر عندي شغله وياك احبك. الله. قلت له انا ما عندي شيء وياك، قال انا هم احبك. الله. ورجعت وياه ولعب بي ثلاثه سويه. الله عاتبه. ونارجيله بالقهوه قعدنا انا وياه. ونارجيله شربنا فحم النارجيله ومعسل. نارجيله قلت له اعطيني جره نارجيله، قال معسل والف ما عد سويه. الله الله الله. تألق بلبل بلبل استاذ رفعت. استاذ علي، ممكن فد زنجيل متواصل مع الصوت الجميل الذي تملكه. خادم، انا خادم. شكرا شكرا. عيوني بس بالليل تركض وراكم ركضة يتيم بليل، ما تيه اهله وعلي الناس تركض. من اهلها وحق رب الخلقنا، من اهلها نعود ونرجع والكم سويه. يا ضيم يا ضيم رباي ركض من وراكم وتعب جدمه عليكم، من وراكم ارد وارجع واقول من وراكم يما ما اخذ الثار بديه. وحق الذي خلق بالنوح ادم، ومش شفتك على الناس، ادم مرت مشلوع بالناس. ادم يلا النوم مصيف، يلا النوم مصيف، يلا مصيف. نطلب انت تدخل قوي. الدواعش بالدواعش، قصفونا قصف الدواعش، انت هنا نايم بالدواعش. ادم طلع بسيفه للدواعش يتولاهم قصب سويه. شكرا مشاهدينا الكرام على قناتنا المتواصلة، ونشكر الاستاذ علي المحمداوي. شكرا شكرا.